السلام عليكم. بصوا بقى النهارده وصفتنا سهله وبسيطه. دي فطاير بالبطاطس زي ما انتم ما شايفين، ما فيهاش اي تكلفه. عجينه سهله، عجنين بميه وملح بس. شايفين؟ مش عجنين بقى لا بزبده ولا سمنه ولا زبادي ولا لبن. بصي وفطاير، بصي حاجه كده في منتهى الجمال، سهله وبسيطه هتقدري تعمليها. شايفين شكلها من جوه؟ دي فطاير ومحشيه وايه جواها بطاطس. إيه رايك بقى في الطريقه؟ خلاص تعالوا نشوف مع بعض عملنا ايه. معانا هنا 3 حبات من البطاطس مغسولين، وهنقطعهم كده مكعبات زي ما انتم ما شايفين. وصفة سهلة اقتصادية جدا جدا، ما فيهاش اي تكلفة. خلاص هنسلقها ونحط لها شوية مية ومعلقة ملح ونسيبها تتسلق. نعمل بقى العجينة بتاعتنا، عجينة سهلة جدا. معانا هنا كوباية ونص من الدقيق او ما يوازي ربع كيلو، مع عليهم رشة ملح. خلاص وهنقلبهم. شفتي انا عجنة بمية وملح بس، مش حاطة لا زبادي ولا لبن ولا اي حاجة، عشان تعرفي ان ايه الوصفة معانا هنا اقتصادية 100%. خلاص عندك بطاطس ودقيق، هتقومي تعمليها على طول، مش هتاخد معاكي اي وقت. خلاص تبدأي بقى تعجني في العجينة لغاية ما تلم معاكي. خلاص صلوا على النبي يا جماعة. اهي بصي العجينة ابتدت تلم معانا. طبعا ايدي مش هتسيب العجينة غير لما ايه العجين يفك خالص. خلاص هنا العجينة بتاعتنا لمت زي ما انتم ما شايفين. هناخد كده شوية زيت بقيمة 3 معالق. خلاص وهنبدأ نحطها ايه في العجينة. هنغلف العجينة بالزيت وهنقلبها كمان شوية، هنعجن فيها. خلاص وهنسيبها ترتاح قد ايه، ربع ساعة كده او 10 دقايق. مم. خلاص عجناها، هنسيبها بقى ترتاح شوية وعقبال ما نشوف البطاطس بتاعتنا. خلاص شوف بقى البطاطس بتاعتنا هنا اتسلقت. خدناها وهرسناها زي ما انتم ما شايفين. هنحط عليها رشة ملح ورشة فلفل بس، مش هنحط اي حاجة تاني. ابدأي بقى ايه قلبيها عشان الملح والفلفل. بص الوصفة سهلة ازاي، بشوية دقيق وبطاطسيتين هتقومي تعمليها. خلاص هنبدأ بقى ناخد البطاطس بتاعتنا دي وهنكورها كده كور صغيرة زي ما انتم ما شايفين. خلاص بص ايه رايك بقى، مفيش اسهل من كده ولا اسرع من كده. خلاص مش هتجيبي اي حاجة من بره، كله من البيت. شوية دقيق وبطاطسيتين وهتعملي احلى فطاير بالبطاطس. خلصنا هنا كمية البطاطس. هناخد بقى العجينة بتاعتنا. انا هنا دلوقتي كمية البطاطس طلعت اكتر من العجين، فانا خدت اللي فاض. وعادي انت ممكن بقى تعمليه ببيض، تعمليه بخضرة زي ما انت ما عايزة، بفصين توم. البطاطس اللي فاضت دي فانا مش هرميها. خلاص انا هنا العجينة طلعت معايا 4 كور كده حلوين. لا طلعت 5 كور. خلاص 5 فطور. فانا خدت هنا 5 وحدات بطاطس، والباقي شلته انا هستعمله، انا مش هرميه. خلاص هنبدأ بقى نشتغل في العجينة بتاعتنا. هنبدأ نفردها كده على الرخامة بتاعتنا. خلاص وهتاخدي كرة من البطاطس. خلاص هتبدأي بقى تدخلي كده البطاطساية، شايفين بالراحة كده، وابدأي لمي العجينة عشان البطاطس بتاعتك ما تخرجش. خلاص هتكوريها كده كورة وهتبططيها بايديكي كده بالراحة. خلاص عندك بقى نشابة صغيرة اللي هي اليد دي احسن. انا بصراحة ما كانش عندي فعملت بالنشابة الكبيرة. فايه لما تيجي تدوسي دوسي بالراحة عشان البطاطس ما تطلعش معاكي، بالراحة. خلاص عشان النشابة دي المفروض ما اعملش بيها، كنت عملت بالصغيرة وهي مش عندي. اهي شايفين البطاطس طلعت مني ازاي. فانت خلي بالك بقى من حاجة زي دي. بصوا انا ابتديت دلوقتي ايه اخف ايدي على العجينة عشان البطاطس ايه ما تطلعش من العجين. خلاص فانت خلي بالك بقى، فما تقلقيش يعني كله هيتساوى ببعض. هعمل معاكي واحدة كمان. خلاص هنفرد العجينة على الرخامة. هتاخدي كورة بطاطس. خلاص شدي بقى العجينة وقفلي. اها. ايه رأيك بقى، في اسهل من كده؟ مفيش اسهل من كده. هنعملها زي ما عملنا الاولانية اهو، بالراحة عشان البطاطس ما تخرجش من العجينة. بسم الله. وصفة سهلة وبسيطة اقتصادية 100%، مفيش كلام. خلاص
كده خلصنا معاكم تاني واحدة، هنخلص بقى الكمية وهوريكم. بصوا انا كده خلصت الخمس فطاير بتوعنا. يلا بقى على البوتاجاز، معاكي اي صينية بتاعتك، هتدهنيها دهنة خفيفة من الزيت، وهتبدأي تحطيها كده على النار بالراحة، على نار هادية يا جماعة. خلاص، بسم الله. بسم الله. شايفين لونها؟ بسم الله ما شاء الله. اول واحدة معانا. خلاص كده اول واحدة طلعت. بسم الله. هنشتغل بقى في التانية وهوريكم. بصي هنا دي تاني واحدة. بصي ما خدتش معاكي اي وقت خلاص، بصي يعني ما فيش اسرع من كده. حطيت بقى هنا التلاتة مع بعض عشان الصينية كبيرة. احنا كده خلصنا الفطاير بتاعتنا، خمس فطاير بالبطاطس، من غير لا دقيق، من غير لا لبن ولا زبادي ولا زبدة ولا اي حاجة. اهي مفيش اسهل بقى من كده. ايه رأيك؟ حاجة كده في منتهى الجمال. خلصنا كده كل الكمية بتاعتنا. مش عايزة اقولك من سهولتها وطعمها في منتهى الجمال. رايك بقى؟ يا ريت لو عجبك الفيديو وانتي جديدة معايا يا قمر، يا ريت تشتركي معايا في القناة، واستنوني في فيديو جديد حبايبي، والسلام عليكم.